صارت العدا. عندنا كم شهيد طاح من جيش الامام، وروحه بجنة الفردوس ظلت خالدة. جيت لك مولاي وشد لي الحزام، ومو شريف الما يناصر، ومو شريف الما يناصر مقتدى. إيه، وبالبطن شيلين، وبالبطن شيلين ما يعجب قائدنا. الوطن شيلين ما يعجب قائدنا، شيلين ما يعجب قائدنا. علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك. هلا عليهم هلا، هلا عليهم هلا، الجيش بعده بحيله. هلا عليهم هلا، هلا عليهم هلا، هلا عليهم هلا، الجيش بعده بحيله. هلا عليهم هلا، هلا عليهم هلا عليها الحاقدة، هلا عليهم هلا، عاين القوس فينا، هلا عليهم هلا، عاين القوس فينا، هلا عليهم هلا، يوسف قطة وفينا، هلا عليهم هلا، يوسف قطة وفينا، هلا عليهم هلا، يوسف قطة هلا عليهم هلا. جيوش الراحة قبلك سلمنا عليها، جيوش الراحة قبلك سلمنا عليها، جيوش الراحة قبلك سلمنا عليها، جيوش الراحة قبلك. شيحاني شيحاني حجي خالد. خوال الشعب، خوال الشعب توصلها. شلونكم خوالي؟ زينين؟ مشتاق لكم اني، وانا زين وبصحه زينه، وان شاء الله احنا على عهد السيد القائد ان شاء الله. لك هذا ايش في هذا؟ لك وين ما لك انت صار لك 16 يوم. وحده وحده ابو اللوز، وحده وحده. وحده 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 وحده. تبا الامريكا الحقيره وتبا خادمها القذور، وليش امريكا الحقيره تضوج من بيت الصدور؟ قلدناك رغم الخوف والممنوع والحسره، جينا زيارتك مولاي نخط فوق القبر ذكره. لا تعتب يا ابو مصافي على الماء عرقتك قصصها وعقولها محجره. لبى نداك عاصمة بغداد وحي ذي قار والبصرة والعمارة. ايه السيد قائد وحتى على امريكا، السيد قائد حتى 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 على امريكا، السيد قائد. وحده وحده ابو اللوز. طبعا في بداية الأمر الانتفاضة الثانية تصريح من القوات الأمريكية وبوش، يقول السيد القائد مقتدى الصدر خارج عن القانون. ايش رد لهم السيد القائد؟ قال يزيدني فخرا اني خرجت عن قانون الكفر. فانا ايش اريد اقول لهم؟ يمك بعد قلبي والنور مشي بالليل، بعد قلبي والنور مشي بالليل، وكلها تروح فدوى الاسم ابو مأمل. بعد قلبي والنور مشي بالليل، اسمع يا ولد، كلها تروح فدوى الاسم ابو مأمل. ويا ليش من مات الصدر دقه ولافته، عمت عين على ابو مأمل. بيوم طاحت من عمامته وسيد محمد الله هي الناس كانت عمية. سيد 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 محمد الله هي الناس كانت احبك يا وطن وانا احبك موت، احبك يا وطن وانا احبك موت، وهذا الامر صعب تشكيكه. اذا حب الوطن قام يتسمى ارهاب، انا اول ارهابي عادي امريكا. طغت اهل الكبر وابن الصدر شلها، والشيعة ثوب الشققت والمقتدى شلها، والحوزة من غيرك يا بطل شلها، والعلم عند اهل الفكر ما ينحسب بلسين، وحيد ابنك الصدر ما ينغلب، والضده صارت وجعته مو بالرحى. مقتدانا ما صلت يفرح قلبنا ويسر، واحنا بس نحكي باسمك مقتدى ونسر. ايش نحكي عنك مقتدى، انت اسد وانت والخاناك يا ذال الصدر ما ينحسب منا. ارعبهم ابنك يا الصدر وتراجفوا منا، يا الفضل على الخلق ماكو ابد منا، من بيت اهل الصدر ما ينحسب فضله، والساكت يخاف العركة مشكلة. خيب والله نظل الناصر مقتدى لو بقت بس قائدي قائدي سيد مقتدى وبغيره ما ارضى، قائدي سيد مقتدى وبغاره ما ارضى، لان قاد ونعم البطل ودافع عليه. يل انصبت لي الشبك وسط الشبك، وقبل لا تنصب علينا الشبك يا ابن الصدر شله. وهاي جنود ابن السيد، هاي جنود، هاي جنود ابن السيد، هاي جنود، هاي جنود ابن السيد، هاي جنود، هاي جنود، هاي جنود، هاي جنود ابن السيد، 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 هاي جنود. الله ياكم محمد وعلي، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج روحك وانصر مقتدى مقتدى مقتدى. يا الله يا محمد يا علي يا مهدي انصرنا. ديوان الله، ديوان الله.